السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي راكم دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. خوتي جيناكم في هذا الفيديو. كاين ناس ما يعرفوش يخدموا بال Maps Me، ماناش نحكيو على الناس اللي يعرفوا ال Maps. خوتي ماهوش حاجة كبيره، راهو ساهل برك، حاجة هكذا كيما نقولوا تيستيه من قبل باه تعرف كيف راهو يمشي. المهم ماش حاجة خوتي، تدخل Play Store، ها يا خوتي تروشيرشي لهنايا، تكتب ال Maps Me. هذا هو خوتي الشكل تاعو، هذا هنايا انا راني متيليشارجيه، هو هنايا تشوفوا هنا، هذا هو. ماهوش حاجة خاوتي، راه غير تيليشارجيه ça y est. دوك نوريك كيف تخدم به. تفتحو دوكا هنايا، تاكتيفي خاوتي ال localisation تاعك، هذه هي ال location تاعك تاع ال Maps، هذه تشعلها. هذه هي خاوتي، ها هو هاد ال features خاوتي، هذه هي بلاصتك نتايا وين ما تكون نتايا. ان شاء الله الا جيتو خاوتي لاسطنبول غادي تلقاها لهنايا في اسطنبول، هكذا تلقوها هنا في اسطنبول. المهم خاوتي غادي كي تلحق انت هنا، انا ماشي نتيليشارجي ال Maps، ماشي نتيليشارجي الخريطة تاع اسطنبول والترك واليونان، ماهمش عندي خاوتي. المهم انت كي تجي اول حاجة ديرها تيليشارجي ال Maps تاعك، وفتحوا ال Maps تاعك، تيليشارجي هذه البلاصة هنايا تاع اسطنبول، test وجرب فيه، بدا تدور تما مع تيليشارجي، بدا تدور هكذا تسي la flèche تاعك باش تعرف est-ce que راه يخدم ماهوش يخدم، راك فاهمين. المهم تدير download هنايا خاوتي. المهم خاوتي هنايا اصبروا شنو نوريكم كاش بلاصة نتيستيو فيها. ها هي خاوتي، هاد البلاصة ماشي متيليشارجيها، ادرك عليها download هنايا، هاي دوك تبدا تطلع لك حساب، هاي والله. المهم خاوتي خليها تتيليشارجا وسهل الحال. المهم حاب تحسب من بلاصة لبلاصه نوريلكم كيف. هاي دوك نحسبو هنايا منا من العاصمة هادية هكا، هاي ساهله ماشي حاجة خاوتي. هاي نعاود دوك على النقطة اللي بغيت تعبر عليها، ودروك هنايا route from، تطلع لك النقطة هادي اللي بغيت تحسب عليها، وتجي لهنايا البلاصة اللي بغيت تحسب عليها منها من الى كيما نقولو، دير كيما هكا. كاين à pied، كاين بالطوموبيل، بال train، بال vélo منا. المهم نديرو حنا بالطوموبيل ولا à pied كيف كيف. نتوما من الاحسن تكونوا خاوتي كيما نقول بديروا رحله ديروها à pied خير، فاهم، بطلع لكم bien الطريق ما تغبنوش فيها باش الحساب تاعها يكون مليح. même الا كانوا بيستات هكذا تخرج لك les pistes عادي جدا خاوتي. هذه هي خاوتي، هذه النيترا مازال ما هاي تيليشارجات خاوتي، قبيلة ما كاش تعطيني باش نزومي، دوك هاي تيليشارجات normal عادي، فهمتو كيف عادي. هاي ال côté هذا ما كنتش متيليشارجي هنايا، دروك طلع عادي. المهم هذه هي خاوتي، راحت لي الحسبة هذيك. المهم نعاودوها خاوتي ماشي مشكل، نديروها منو من البلاصة اللي راني فيها هنايا ياك. هاي اصبر نديرو نقطة نقولوها منا هنايا. هاي خاوتي كيفاش دير تنقطو الطريق تاني، ها ساهلة، تحط نقطة هكا ودير هادي bookmark، هاي وراك تبعها، ها راك تبع هكذاك تراسي في الطريق تاعك نقولو في الماتي تاع الرحلة. هاي المهم حنا نقولو من هاد النقطة الأخيرة حتى لوين، هاي نديروها حتى لهنا سيدي. روح شامورين، هاي ما هاي شامورين، روح. هاي خاوتي خرجتي 7 كيلو وميتين متر، 7.2 كيلومتر، 8 دقايق بالطوموبيل. à pied شحال؟ هاي 8 كيلو وربعمية، ساعة وربعة وثلاثين دقيقة. ماش حاجة خاوتي ال Maps، غير تسي تيستي وخلاص تبدا تفهم لوحدك. حاب تنحي هاد النقاط، هاي دير هكا، هاي دير هكا، هاي تعاود كيما درتهم تعاود تنحيهم. حاب تبارطاجي هاد النقطة برك في الماتي، لا صبروا تشوف خاوتي. حاب تبارطاجي نقطة تاع بلاصة ضربت منها انت لصاحبك، تعطيله نقطة برك، قال بعد يقول لك بعث لي ال parc، ونشوفو كاش حاجة منا هكذا نقول نبعثوها له. هاي حاب تقول له انا ضربت من هاد البلاصة، انا من هاد البلاصة ولا هاد البلاصة، دير عليها نقطة، دير لها هكذا share، غيطلع لك الواتس، تدرك على الواتساب تبارطاجيه له normal، تمدها له ساهلة خاوتي. هاي تدرك لهنا طلع لك هادية، هاي هي الشارة هنايا، تدرك عليها،. ها هو الواتساب طلع لك، ها هو هنا، وتبارطاجيها له، ماهوش حاجة. نحي الماء normal عادي جدا. حاب تعطيلو طريق complet، حاب تعطيلو الطنقات هذايا، هادو هنايا ربع حبات، زيد لهنا هما ثلاثة هنايا، هما ثلاثة يا أخي، هاي ثلاثة، ربعة وثلاثة سبعة، والحبة هاي هنايا ثمانية، نحسبوهم خاوتي باش نخرج نيشان، تسعة هادي، هادي هنايا 10، والفوق هنايا 11، وهادي 12. سما عندي 12 نقطة أنا دوكا هنا. هاد 12 نقطة حاب نبارطاجيها لواحد صاحبي، كيفاه نديرو لها؟ ها هي خاوتي، تجو لهنايا هادي تحت هنا، ادرك عليها، ها هي خرجت لي my place، هادي هي 12 نقطة راهي عندي هنا، ادرك لها من هنايا، دير لها export file، تطلع لك تاني الواتساب وكاع هو هنايا، تبدرك له تبارطاجيها له normal. اي خاوتي هادي ماشي حاجة ساهلة ساهلة. المهم نتمنى تكونوا فهمتوني، ماهيش حاجة خاوتي، كلشي ساهل، كلشي راهو باين. هادي هي خاوتي، الواحد au moins كيما قال لك tester ال Maps خويا تاعك، با تعرف est-ce que défaut في التليفون ولا انت ما تعرفش utiliser. Des fois يحشيها لك خاوتي التليفون تاني ما يخدمش مليح، ما يانديكيلكش نيشان. هاو خاوتي انا التليفون راني حاطو فوق طابلة، ماني نبوجيه ما والو، شوف كي راه يبوجي، ها شوف كي راه يدير، شوف كي راه يدير. هذا تاني عندي ال Maps عيان انا تاعي هذا، بصح جيت بيه الحمد لله خاوتي ولحقني لهنا. ماشي stable، بصح لو كان يكون عندك تليفون مليح وكاع، غير تدور تليفون ها كيما هنا، ها تريقلها هادي، ها تريقل التليفون تاعك هاكا تبوجيه gauche droite، انا ها هو بدا يدور معايا، راهي indiqué شويه التليفون عندي، ها تبقى تدور gauche droite تبقى يدور معاك هكذا خاوتي. تحب تنحي هادي normal، تاكتيفي ال Maps نتاعك، تطل منا ما عارفش وين راك، دروك على هادي خاوتي، هادي لهنايا دوك هو يديك وحدو، ها نبعدوه كاع، ادرك له منا هو يديك وين راك direct. هادي خاوتي منا تنقص منا تزيد، تحب دير بصبعيك هكذا تاني زوج صباعتيك تبدا هكذايا normal. تحب تروشيرشي على نقطة، هاي منا تروشيرشي النقطة، تكتب هنايا النقطة اللي راك حاب ديرها، هايا في المتن نكتبو بلغراد، هايا بلغراد، اصبر شوي يطلعها لنا، ماش حاجة. هايا طلع لي الأولى هنا، قال لي 423 كيلو ال capitale، ها ندرك عليها دوك يديني ليها direct. هاي بلغراد خاوتي، شفتو كيفاه؟ ماهي ساهلة خاوتي، الحاجة ما حاجة تا حاجة ما صعيبة خاوتي. المهم نتمنى تكونوا فهمتوا هاد la vidéo. المهم ان شاء الله مازال الايامات الجاية، اللي عنده اي سؤال خاوتي حاجة ما على باليش يكتبها لنا في ال commentaire تحت، في les commentaires. هذه هي، ربي يسهل لكم خاوتي، وملاقاة خير ان شاء الله. مازال تزيد تشوفونا في les vidéos الجايين ان شاء الله. هيا السلام عليكم.